بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي يا معافي، يا علي يا عظيم يا كافي يا شافي يا معافي، يا حليم يا كريم يا كافي يا شافي يا معافي، يا نبيل يا دليل يا كافي يا شافي يا معافي، يا عالم يا حاكم يا كافي يا شافي يا معافي، يا كبير يا متكبر يا كافي يا شافي يا معافي، يا شامخ يا باذخ يا كافي يا شافي يا معافي، يا ناصر يا منتصر يا كافي يا شافي يا معافي، يا طالب يا غالب يا كافي يا شافي يا معافي، يا ظهير يا كبير يا كافي يا شافي يا معافي، يا لطيف يا خبير يا كافي يا شافي يا معافي، يا محسن يا مجمل يا كافي يا شافي يا معافي، يا متكرم يا متفرد يا كافي يا شافي يا معافي، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم، لا إله إلا الله الملك الحق المبين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان القائم الدائم، سبحان الله الحي القيوم، سبحان العلي الأعلى، سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله وأسأله من فضله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي يا معافي،
يا علي يا عظيم يا كافي يا شافي يا معافي يا حليم يا كريم يا كافي يا شافي يا معافي يا نبيل يا دليل يا كافي يا شافي يا معافي يا عالم يا حاكم يا كافي يا شافي يا معافي يا كبير يا متكبر يا كافي يا شافي يا معافي يا شامخ يا باذخ يا كافي يا شافي يا معافي يا ناصر يا منتصر يا كافي يا شافي يا معافي يا طالب يا غالب يا كافي يا شافي يا معافي يا ظهير يا كبير يا كافي يا شافي يا معافي يا لطيف يا خبير يا كافي يا شافي يا معافي يا محسن يا مجمل يا كافي يا شافي يا معافي يا متكرم يا متفرد يا كافي يا شافي يا معافي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم لا إله إلا الله الملك الحق المبين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم سبحان العلي الأعلى سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله وأسأله من فضله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي يا معافي يا علي يا عظيم يا كافي يا شافي يا معافي
يا حليم يا كريم يا كافي يا شافي يا معافي، يا نبيل يا دليل يا كافي يا شافي يا معافي، يا عالم يا حاكم يا كافي يا شافي يا معافي، يا كبير يا متكبر يا كافي يا شافي يا معافي، يا شامخ يا باذخ يا كافي يا شافي يا معافي، يا ناصر يا منتصر يا كافي يا شافي يا معافي، يا طالب يا غالب يا كافي يا شافي يا معافي، يا ظهير يا كبير يا كافي يا شافي يا معافي، يا لطيف يا خبير يا كافي يا شافي يا معافي، يا محسن يا مجمل يا كافي يا شافي يا معافي، يا متكرم يا متفرد يا كافي يا شافي يا معافي، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم، لا إله إلا الله الملك الحق المبين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان القائم الدائم، سبحان الله الحي القيوم، سبحان العلي الأعلى، سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله وأسأله من فضله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد.